FM، الكلمة ليك. يظهر لي الناس الكل تعرف اللي ترجي معناتها رجعت اول équipe معناتها في ال préparation physique. بدينا من juillet، معناتها من début juillet، وصدقني التحضيرات كانت صعيبة برشا، معناتها تتطلب معناتها حضور ذهني وبدني كبير برشا. و les objectifs معناتها نتاع الترجي اللي هي تعرف الترجي تلعب على الالقاب، ما فماش معناتها تقدم وجهه مشرفه، المفيد الالقاب. اذا مشينا للدوحه معناتها باش نربحوا ال PSG، صحيح خسرنا، mais يظل قدمنا وجه طيب. تو عندنا Champions League معناتها بعد شهر، ان شاء الله معناتها نفوزوا بها وماشيين زاده باش نفوزوا. ظفر باللقب. باش نجموا نلعبوا السوبر، كاس السوبر معناتها اللي هو يرشح ال super globe مرة اخرى. ان شاء الله ربي يوفقنا. وتعرف ترجي تلعب على الوجه هذا الكل، عندنا Champions League، عندنا championnat وال coupe. ان شاء الله ربي يوفقنا ونتوجوا بهم. Cap FM، الكلمة ليك.